اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أحييكم إخواني دائما ومجددا تحية زكية طيبة طاهرة إليكم إن شاء الله عطرة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم الفيديو يتحدث كيف نحارب العين المتراكمة، والذين دائما يسمونها أنها التابعة. فاعلموا أن هذه العين المتراكمة تأتي على شخص أو إنسان تتبعه دائما عين، يقول أنا أرقي أو أذكر أذكار الصباح والمساء وأحصن نفسي، ولكن دائما هناك تثاؤب، هناك كسل، هناك تعب، هناك آلام في الرأس، هناك ضيق في الصدر، هناك تغيرات لنبضات القلب إلى آخره. فكيف يا شيخ؟ أنا ذهبت عند كثير من الرقاة ولم يجدوا مني نفعا، أتحسن قليلا ثم يعاد إلي هذا الطبع أو هذه العادة وهي التي ذكرتها الآن. أولا نقول من الذي تصبه هذه العين المتراكمة؟ هذا الذي تصبه عين متراكمة دائما هو الذي يكون دائما محطة استفسارات أو إعجاب أو انبهار أو تعجب أو له من الظواهر الخارقة، مثلا أنه دائما له تفوق في الدراسة، جمال، له حكمة، له عقل يفكر به ويكون ثابت، فتجد أن الناس دائما تتكلم عليه أين ذهب، أو مكانته أو منصبه أو عمله أو بشاشته سوف تجلب لها هذه العين التي تراكم عند الناس. فتكون حتى من الأسرة، من العائلة المقربة، يتكلمون عليه إخوته وأمه وأباؤه دون مراد أذيته، ولكن لا يذكر الله عز وجل. وحتى جيرانه وحتى أصدقائه أين ذهب، أين خرج، هل لبس، أقرباؤه الذين يعملوا معهم أو الذين في الدراسة يتكلمون عن أساتذة كذا، فماذا لبس، يلبس، ماذا يأكل، ماذا يشرب، سافر أم يسافر، تزوج، له ابن، أولاده كذا. فالكل يتحدث عليه دائما ومحطة أنظار الجميع، فتتراكم هذه الأعين بسرعة كبيرة وتجعله أذية، رغم أنه يقول الشيخ أنا أسمع إلى الرقية وأسمع وأحصن نفسي. هذا لا يكفي. اسمعني جيدا ماذا أقول لك. قد ذكرت سابقا التسبيح الذي يضعف العين. لابد أولا عندما تنهض فهناك أذكار الصباح، وتوكل على الله عز وجل وابدأ في هذا التسبيح، ثم عليك إن شاء الله أن توافق في الصلاة جماعة إن شاء الله، وتكون دائما حاضرا فيهم إن شاء الله. وإن لم تتمكن كان بك عمل كذا، فاجتهد أيضا في الاستماع إلى الرقية الشرعية لإبطال عين الحسد. اسمعني جيدا، اجتهد في المنزل الاستماع كل يوم. إذا كان بك هذه الأذية وتسلك هذه العين دائما ونقوم بها التابعة، فلا بد بإذن الله عز وجل أن تستمع كل يوم على الأقل ساعة ونصف. ولكن كيف ذلك الاستماع؟ اسمعني جيدا، هذا ما أقوله لكل مرضى الذين يأتون عندي بهم عين قوية وتتراكم بسرعة. أدعوهم أن يستمعوا مثلا إلى الرقية الشرعية لإبطال عين الحسد. مثلا إذا كان فيها 20 دقيقة، فلابد أن تكررها نفسها هي أكثر من مرة حتى تصل إلى ساعة ونصف. غدا ابحث عن رقية شرعية أخرى، إما لي وإما لراقي آخر. إن كانت فيها 30 دقيقة أو 40 دقيقة أو 10 دقائق فكررها حتى تصل إلى ساعة ونصف. اليوم الثالث ابحث عن رقية أخرى أو راقي واحد آخر، ويوم الخامس ويوم السادس كل يوم راقي آخر أو رقية أخرى. لماذا؟ لأن تنوع الرقية الشرعية فيها خير كثير. كيف ذلك؟ ربما أن ألتمس آيات ودعاء لا يلتمسه ذلك الراقي في العين والحسد، وربما ذلك الراقي يلتمس آيات ودعاء لا ألتمسه أنا. والثالث كذلك، ربما أحدهم سوف يصيبك فيما أنت فيه، والآخر سيصيبك أيضا فيما أنت فيه، والآخر أيضا، فتنقص العين دائما ويكون لها فائدة كبيرة عليك إن شاء الله. هذا ما أحدته
على المرضى الذين يأتون عندي. فأتمنى أن لن تبخلوا على أنفسكم بالتسبيح الذي ذكرته في الفيديو السابق، وما شاء الله هذه تضعف دائما. إذا كنت تعمل، إذا كنت مهامك وليس لديك وقت وأنت في عملك، فتستطيع أن تسبح ما شاء الله ما شاء الله، تكررها لساعات وأنت دائما في كلمك ما شاء الله. والله بإذن الله سوف تبطل هذه العين أو تضعفها كثيرا بإذن الله. وزيادة على ذلك أنك اتباعك للصلاة الجماعة خاصة التي هي جهرا فإنها سوف تحرق العين بإذن الله. لذلك الناس كثير عندما يأتون إلى الصلاة الجماعة بماذا؟ لأنها تحرق وتضعف في ذلك الصلاة بإذن الله. أيضا الاستماع إلى الرقية الشرعية بإذن الله هي فيها خير كثير. أيضا الماء المرقي والاغتسال بالسدر والملح وفيه خير كثيرا. يقول وسوف لماذا البحر فيه فائدة أيضا للعين؟ سيكون هناك حديث آخر لهذا الفيديو إن شاء الله، كيف البحر يستطيع الإنسان عندما يدخل إلى البحر ويخرج يحس براحة. فسوف نرى ذلك في فيديو جديد إن شاء الله. ولكن لابد أن تجتهد أخي في استماع الرقية الشرعية المخصصة للعين الحسد. الكثير من يقول يا شيخ أنا أقرأ سورة البقرة كثيرا ويوسف وكذا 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 فلا يظهر عليه شيء. نعم لا يظهر عليه شيء، لأن هناك لابد أن تكون هناك آيات مخصصة للرقية الشرعية لإبطال عين الحسد. فقد تتأثر العين بقراءة القرآن، لأن القرآن كله شافي بفضل الله عز وجل، ولكن عندما تكون هناك آيات مخصصة سوف تتأثر أكثر فأكثر بإذن الله. وهذا تدبر القرآن إن شاء الله. ما علي إلا أن أقول لكم اللهم أنت السلام منك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.